المهم الخوت، جيتكم concept جديد، وهذا ال concept هو ديال الطبخ. كنتي معكاز، مسالي، مفني، مقتول، غنعلمك من الاول حتى الاخر كيفاش تسلق، كيفاش تطيب، كيفاش دير اي حاجة مع قيدو خوك. دوك les chefs الكبار تنديرو كذا كذا، ما كاين والو اخويا، كاينين هادشي معنا. يلا بادي واحد الطبسيل خباتو الوالدة ما لقيتوش. المهم شي انا غنسرق عليها طبسيل الطوس ها بالريط الخوتي وبلايزا. ما يمكنش اخوتي، خاصكم تجربوها. ما بقيتش غنزوق انا مع دابا، جات غنحط كلشي في دقه. ها يا خوتي كراميل. A few moments later. اجي هذاك المعكازه، جي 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 جي، جي نوريك كيفاش تبدا طيب وتعلم طريقه سهلة بلا ما يبقاو يدوخوا لك راسك هذوك les chefs الكبار ولا les restaurants وداك الحماق. اجي نوريك، اجي اجي معايا. اليوم غنصابو les pâtes باش ب sauce béchamel. اش غنحتاجو؟ والو، راه ماشي حاجة كبيره، كلشي عندك، مول الحانوت، ثلاجه. عندنا جوج بصلات ها هما، شوية الربيع، شفره الوليده، ها هي شفرة الوليده، اربعة الفرماجات راه بدرهم، حك ديال الطون اولا هي les pâtes. نعم سيدي، ها هي les pâtes، ها هي، جيب رابعه ولا جيب شحال ما بغيتي. عندنا الخرقوم، التوابل، هادشي عاد الوالدة توريك هادشي هذا، ملحة، بزار، سكينجبير، هادشي اللي كاين، زويته روميه، تومة اساسية تناكد عليها اساسيه، راه مزيانه في هاد البرد، والزعتر، شوية ديال الزعتر هو شاط ليا حيت انا ديما تندير هاد الوصفة هادي. نبداو على بركة الله. تنكبوا les pâtes ها هما. انا ما غنبقاش نحمق لك راسك ديال الماء سخون ولا اخوي، اخوي ليا les pâtes، اخويا خويا les pâtes. تنديروا الماء صافي وتنحطوه فوق البوطه عادي. الملحة بلا ما تقولي ما عرفتش داير هادشي، راه الملحة، دير مليحة ديالك فوق البوطه. و les pâtes نساها اخويا، خليها طيب على خاطرها. لو كان طيب الماء ما يبقاش، راه ما تحرق ما والو، ما عندها ما يطرى عليه. دابا غندوزو للمرحلة الثانية اللي هي عندنا جوج بصلات، الربيع، الثومه ديالنا ها هي، جوج دريسات ديال الثومه هما هادو. رد الثومه لبلاصتها لا تجي الوالدة تضربنا ولا شي حاجه، ردوها. الربيع déjà عندي مقطع ها هو صافي. تنقردو البصله، البصله من الاحسن تقردوها هكا طول عادي، هادشي ما يخلعكش، راه البصله تتقرد. تنخويو البصله والربيع ديالنا، البصله والربيع عادي جدا. شعلوا عليهم بوطه، بوطه تكون مجهده. تنجيبو الزيت، زيت عادية، خويوها، خويو الزيت ديالنا هنا، حركو. نجيبو العطريه ديالنا تنخويوها، خويوها كاملة في دقه باش بلا ما تقدوه. سكينجبير والخرقوم والبزار والملحه صافي، هادشي اللي كاين. ما يدوخكش هادشي هذا، بقى يدوخوك دوك les chefs الكبار تنديرو كذا كذا، ما كاين والو اخويا، كاينين هادشي. وخرقوم ديالنا، خرقوم كمزيان، الثومه هكا، جوج دروس ديال الثومه راه مزيانه في هاد البرد، غتفهموني نتوما. حكوا الثومه واجي تشوفوا معنا البصله ديالنا كيفاش ولات. ها يا خوتي كراميل كما كتشوفوا الخوت، les pâtes راه طابت، ها هي، ها هي les pâtes طابت اخوتي كما تشوفوا معايا. المهم راه بديت لكم ب les pâtes، هي السالي الكوسالي المعكازه، ومرة اخرى نديروا حاجة اخرى. وراه زدنا les pâtes على البصله. المهم حرك la sauce ديالنا راه ساهله، راه غير ب 100 ريال عند مول الحانوت. كنكبوها، كنزيدو الفرماج، كنحركو هادشي هذا. المهم الخوتي الا بانت لكم المقله ديالكم نشفات كتزيدوا الماء، ولا ما كانش اخوتي الماء من الاحسن زيدوا الحليب. ماشي الا ما كانش الماء، المهم زيدوا الحليب من الاحسن، هذا الحليب من الاحسن. كنزيدوا الزعتر دابا، علاش قلت لكم زيدوا الماء. ودابا اخر حاجة كنزيدوا واللي هي الطون. المهم الخوت دابا وصلنا للمرحلة ديال التقديم، وكما كتعرفوا معنا يلا بادي واحد الطبسيل خباتو الوالدة ما لقيتوش. المهم شي انا غنسرق عليها طبسيل الطوس ها بالريط الخوت ها هو صافي. المهم حنا ما عندنا لا زواق لا والو، تنجيو تنكبو داكشي نيشان وبلايزا. المهم الخوت ها les pâtes ديالنا. ودابا غندوق. ما يمكنش اخوت، خاصكم تجربوها. المهم الخوت جيتكم concept جديد، وهذا ال concept هو ديال الطبخ. كنتي معكاز، مسالي، مفني، مقتول، غنعلمك من الاول حتى الاخر كيفاش تسلق، كيفاش طيب، كيفاش دير اي حاجة مع.